طبعا هي لسه سخنه. بص اهي يا جماعه لسه سخنه لسه سخنه. انا قطعت قطعه طبعا عشان انا عايزه ايه اعمل لها ايه، شوكولاته كده اللي هي ايه، اسمها ايه، اقتصاديه. بصوا بقى كده عايزه اسقي كده، اسقي اسقيها ايه كده، اسقيها بقى براحتك بقى. انا معايا تاني بس انا هسقيتها حبه كده وهقطعها تاني واطلعها وايه، وهرش من فوق الوش عشان ايه اللي مش عايز يعمل اهي كده يا جماعه. بصوا اللهم بارك، الاقتصاديه اللي هو بالكاكاو. طبعا انت ممكن ما تحطلهاش لبن، انا هحط لها نص كوبايه لبن مع الزيت. طبعا انا عشان حاطه سكر ما حطيتش سكر، والكاكاو الاسباني ما يبقاش ايه فيه سكر يا جماعه. طبعا انا عايزه كل ده يتشرب. هو كده ايه، بتاع ساقع وبتاع سخنه. تمام كده. كده اللي عايز بقى تاني انا معايا لسه حبه، أو ممكن هقطع اطلع اسقي بقى اللي عايز يسقي تمام، اللي مش عايز اهي. ادي الكيكه اهي يا جماعه ما شاء الله اللهم بارك اهي. اهي يا جماعه اهي، بس هي لسه ايه سخنه. انا قطعت قطعه عشان اوريها لكم قبل ما اسقيها. تمام كده. طبعا ايه حاجه حلوه سهله وبسيطه. بصي اهو كل ده هينزل لان انا مخرماها بخله. تمام اهو اخرم بخله كده اهو. كل ده هيسقط فيه اهي، مش هيجرى اي حاجه زي ما انت عايزه بقى براحتك. تمام. مم. مم. كل ده هيتسقي طبعا. طبعا هي لسه سخنه زي ما قلت لك اهي. مش عايز الشوكولاته خالص مفيش، انا كده كده عاملاها ايه الشوكولاته، بس هم عايزين شوكولاته زياده. مم. مم. بصي اهي كده. اللي هيعمل كده اروح عامله بقى كده